مشكل على les anciens هذو، notamment عبد القادر دريف، ونتمناو محمد معوش او يسمع. شحال من مرة بولفار بوغارا عنده بيرو تاعو واللي هضرت عليه انت من قبل، مالوفي ولا واش؟ مالوفي. مالوفي. مالوفي تلاقينا في الجنازه، كان trésorier تاعهم. كان trésorier، وكان يروح عند عبد القادر. كان في البيرو هذاك عند عبد القادر الله يرحمه. كي يروح عنده يقول له: سي عبد القادر، خلي les mémoires. ناض راح عنده une table juste devant الصالون هذاك تاعه، قال له: هاو un cahier، راني ندير ناخذ ندير des notes، وما يكفوش les notes تاعك، ça va te prendre beaucoup de temps، شري un truc micro، truc تاع تسمع ب audio وهضر، احكي حياتك. وخليها التاريخ. يجي يكتبها. قال لنا: ايه نقدر نديرها. كون سي عبد القادر الله يرحمه والناس اللي فاتوا au niveau de tous les clubs، ناس كيما هادو c'est des hommes de conviction، c'est des hommes de conviction. حاجة ما تغيرهم، كي يكون عنده راي يدافع عليها، وكان قال لك عليه كلهم خلوهم يهضروا، يسمع لك. il était démocrate في وقت ما كانش يعني ديمقراطيه. La preuve dans tous les débats qui ont animé، وسمير تشهد، qui ont animé la scène footballistique من 90 حتى لهنا، هو اللي était toujours présent. il n'a jamais fui le débat، notamment débat concernant le Mouloudia والسوناتراك هكذا. صح، jamais ما تخبى ولا il avait des convictions، دافع على روحه، l'idée تاعو، كان chaque fois il s'exprimait، ما يتخباش، يهضر. la preuve، la seule fois وين دخل ال bureau fédéral، l'époque كان مولدي عيساوي président fédération، دخل معاه في ال bureau fédéral، il a contribué à rassembler une équipe. Il n'a pas tardé في ال bureau fédéral. Il a quitté parce que ما سمعولوش. Pour des raisons liées للشخصية تاعو. Il a quitté la fédération. ما قعدش في la fédération. En plus نهار في la fin تاع la vie sportive تاعو، notamment في المولوديا، انا ما رانيش spécialiste تاع les questions de مولوديا، بصح نعرف باللي هو il avait chargé trois entraîneurs يستكلفوا يروحوا يديروا la prospection، يديروا scouting، واش راه يندار في l'Europe depuis 40 50 ans. هو نعرف هذوك الاشخاص، ونعرف même او متوفى درك عبد القادر الجنيدي الله يرحمه، كان عبد يقول له عبد القادر دريف un véhicule à sa disposition، يقول له: سي عبد القادر، في ال week-end روح شوف les matchs، خير انت les matchs، تبع، انت تعرف وراهم les meilleurs jeunes اللي راهم يبانوا، روح تبع و indiquer هم le duo d'entraîneurs، deux jeunes خارجين من l'ISTS. كان يديروا بلا ما بلا ما يدير حس، بلا ما يدير حس، صح. كان يخلص هذوك الناس، يدير un véhicule à leur disposition ويخدموا pour aller prospecter ويشوفوا ويسيو يجيبوا. وراه.